بيكم في كلام إلهام. أحيانا بنشوف حد كده واخد ركن وقاعد لوحده ومكتفي بنفسه عن الدنيا كلها، ودايما سعيد ومبسوط وهو لوحده كده. لكن احنا بقى نبص عليه ونقول ايه؟ يا شايفين ده لوحده خالص، ده أكيد حاسس بوحدة رهيبة. الحقيقة ده مش شرط. مش كل الناس لما تبقى لوحدها مكتفية بنفسها كده وعاملة قوقعة حوالين ذاتها ده معناه ان هم حاسين بأي وحدة. ممكن يكونوا وحيدين لكن مش حاسين بأي شعور بالوحدة، هم مكتفيين بنفسهم كده وخلاص. حسوا ان هم في وجود الناس حواليهم دي مشكلة بالنسبة لهم، فاضطروا ان هم ياخدوا جنب لأي سبب من الأسباب، سواء علشان ان هم عاوزين يرتبوا حياتهم بشكل معين وشايفين ان وجود الناس حواليهم هيعرقل تفكيرهم بالشكل ده، او لانهم شافوا كتير قوي من الناس اللي حواليهم دول فحبوا ياخدوا جنب ويبعدوا بقى عشان يا دار مداخلك شر والباب اللي يجيلك منه الريح سد واستريح ويعيشوا بسلام نفسي كده. او ممكن السبب الثالث ان هو فعلا ما يكونش عنده حد خالص في الحياة وعايش كده لوحده، لكن مش شرط يكون حاسس بأي وحدة، ممكن يكون مبسوط وسعيد. في فرق كبير قوي بين ان انتم تكونوا حاسين بالوحدة وان انتم تكونوا لوحدكم. اللي عايش لوحده ده هو اختار الجزء ده من حياته سواء بإرادته أو ظروف اتفرضت عليه، لكن الشعور بالوحدة ده شعور قاتل لأنه ممكن يحصل وانتوا أصلا في وسط الناس عادي، يعني في وسط مجموعة من الناس قاعدين كلهم بيتكلموا في حاجة معينة وانتوا حاسين ان انتوا مالكوش في الحوار ده، تحسوا بوحدة وغربة شديدة. موجودين في وسط زمايلكم في الشغل لكن في نفس الوقت حاسين ان انتوا لوحدكم وان مفيش حد حواليكم وان الناس دي مش بتحبكم. ممكن يكون صح وممكن يكون غلط ويكون إحساس جوانا احنا بس. ايا كان الشعور ده سببه ايه فهو موجود جوانا، ده بقى الشعور الوحش. لكن الوحدة مش شرط تكون وحشة خالص، ممكن تكون اختيارية باختيار الشخص نفسه، لكن الشعور بالوحدة عمره ما بيكون اختيار الشخص ابدا، ده بيكون مفروض عليه، ودي دايما بتكون حالة نفسية الشخص ده بيمر بيها، بيكون مش مستقر نفسيا في الوقت ده فحاسس بالوحدة حتى في وسط الناس. طب هل احنا بقى الشخص اللي بيبقى لوحده ده لكن مكتفي بنفسه تماما عن كل الناس اللي حواليه نسيبه في حاله؟ لا، ازاي؟ لازم نحط مناخيرنا جوه حياته ونقول له لا لا لا، انت ازاي عايش كده؟ انت اكيد مش مبسوط. لو وجود الناس كده حاجه كويسه والجنه من غير ناس ما تنداس، ما تجرب كده تخرج وتبقى في وسط الناس هتتبسط، صدقني هتتبسط. هو عايش كويس وحاسس ان هو مبسوط كده ومش محتاج حد حواليه، ده اختياره ولازم نحترمه وما ندخلش مناخيرنا في حياه الناس، لان هو ممكن بعد الكلمتين الحلوين اللي انتوا كان غرضكم بيهم تساعدوه ده يبتدي فعلا يحس ان في حاجه مش مظبوطه. ايه ده؟ ما كل الناس شايفاني اهو ان انا في حاجه مش تمام، يبقى اكيد احساسي بالسعاده وانا لوحدي ده احساس مش صح، ويبتدي بقى ينغص على نفسه حياته. وكل ده كان بدايته ايه؟ كلمه حد قالها بغرض كويس لكن نتيجتها ما كانتش كويسه خالص. طب ايه المطلوب مننا نعمله؟ اولا نحترم خصوصيه الناس، ولو شفنا حد لوحده ما نحاولش ابدا نستفسر عن سبب الوحده دي ايه الا لو هو جه وحكى لنا. 2 ما نقدم لهوش حلول، يعني هو ما طلبش مننا نشوف حل في حياته وفي وحدته دي، ما طلبش، يبقى ده معناه ايه؟ ان هو مش محتاج نصيحتنا وان هو حياته كويسه وزي الفل. لما يطلب مننا النصيحه ساعتها نوفر ليه بدايل ونقول له المفروض تعمل كذا وكذا وكذا عشان تخرج من وحدتك دي، لكن نفرض راينا عليه ونقول له لا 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 انت اكيد مش سعيد، تعالى اقول لك تعمل ايه علشان تخرج بره الوحده دي وتبقى سعيد. اوعى تعملوا كده تماما. 3 نحترم احساسه بالوحده ده، يعني ما نقحمش نفسنا جوه حياته. لو هو طالب ان احنا نقعد معاه ونبقى كده شله اوكي، لكن لو ما طلبش ما نقولش لا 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 ده لوحده، احنا لازم نروح ونسال عليه بقى ونقعد عنده 5 6 7 10 ساعات كده عشان نونسه. هو ما طلبش ان انتوا تونسوه. لو هو طلب اوكي، ولو احنا قريبين قوي من الشخص ده ممكن نطلب ان احنا نروح نزوره، لكن اقتحام الحياه بدون اي استئذان ده ما بقاش دلوقتي مطلوب. يمكن زمان كان الحكايه دي عاديه وكنا بنعملها بدافع الحب والموده، دلوقتي بقت بتتفهم غلط للاسف الشديد. يعني انا مثلا قريت بوست على جروب كده بنت بتقول وبتشتكي طبعا يعني لكل اللي حواليها ان هي عايشه لوحدها وان في قرايب ليها دايما كل ما يجوا اجازه يجوا يزوروها بقى ويقولوا لها ان احنا هنيجي نتغدى او نفطر عندك، وان هي شايفه ان دي حاجه وحشه جدا جدا. زمان دي كانت حاجه جميله وطبيعيه ان الناس تود بعض ويروحوا يقضوا وقت كبير مع بعض، وده يحسسوا الشخص اللي قدامهم بالونس وان هم موجودين في الحياه معاه. دلوقتي بقت بتتاخد بشكل تاني خالص، فاحنا ننقب نفسنا عن الحته دي وما نقحمش نفسنا في حياه حد هو مش راضي بكده، فنساله الاول اذا كان ينفع ان احنا نيجي نخبط على بابه ونقضي معاه شويه وقت ولا لا، عشان زي ما قلت لكم في ناس اهو
بتفهمها غلط. فيبقى احنا ضربنا عصفورين بحجر، بينا للشخص ده ان احنا عاوزين نبقى جنبه وندعمه وما يبقاش وحيد، وفي نفس الوقت بقينا شيك في اسلوبنا واستأذنا منه قبل ما نيجي، ويرفض او لا ده اختياره هو. واتمنى ان انا كنت فدتكم، واي حاجه قلتها دلوقتي ساعدت اي حد منكم ان هو بس يعرف ايه هو التصرف الصح في مواقف معينه. واستنوني في الحلقه الجايه من كلام إلهام.